الجوال الثالث بس ذكرني. امجد منو؟ بس ذكرني، انصدمت اني. الجوال الثالث بس قل لي عليه، بس قل لي عليه بروح عليك. منو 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 منو؟ لا تقولوا له لا والله شنو الكره؟ بدحتم ما تقول بدحتم. مناف مناف اسمه مناف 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 يا لعيب، الدقيقة الأخيرة مناف يا رب. بطولة خليجية بصراوية بغدادية جنوبية شرقية غربية. يونس ايوه. ان شاء الله ان شاء الله على هذا اللقاء. صدق قال لي تفضل، قلت له انا الجندي المظلوم. الله يساعد قلبك. هذا الفوز اهديه لابويا، صار له 20 يوم من توفى. الله يرحمه رحمته الواسعة. انا حزنان على ابويا بس افرح وياكم والله. قبلت الكاس مال الخليج وانا افتخر انا عراقي، وافتخر انا بالجيش العراقي وبرئاسه الوزراء، واحنا بخدمتكم. زين انا غبت. انت بطل انت بطل انت بطل انت بطل. الله يرحمه ابويا من توفى والله.